الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. باب استحباب تشميت العاطس إذا حمد الله تعالى. يكاد ربه قسيسر شين قرابشياس الحمد لله أبو رمخر السيد دم جواب هبون يرحمك الله أبيزة سنة أبوك نفرق بيتسرى بيجانا قولي شين قرابشياس بس الحمد لله أبو ناني سنة أبوك نفرق جواب بيزة. وكراهة تشميته كراهة تبقيه إذا لم يحمد الله تعالى بس الحمد لله أبي جمعها تصيح الله سنة تبقى دسترك على شوزة بيزة شيء تشينكم الحمد لله أبو دس أبي جوناني تو تشين كراوشيو جوناني دستارين أبو أبي لا تشينكم خدو سنة أبي سنة توجوشيو كنا دوام بس الحمد لله ما خدسنتي جواب جان سابوني وبيان آداب التشميت هدينغو جواب هقول وشي يسول آداب الجي والعطاس جيكو تشينك يقول آداب الجي والتثاؤب هكاستي يقول هكاستي كولا كال دوب هذي هكاستو لما خصونا تبوا عليه كل هادين كريزي بتاعت لجوكراوي بوكا ليبي يسكي بيقول هادينجي لو كتاجا نبيجا نخاف خاص بوكا هادين بوكا كريزي بيقول سنجي ابن حجر دوس أبو لبوكو هكاستي سو شيطان سلبوكو لبعمال بوكي سنجي هدينا بجوة الليوه تشتلين تربي خزابون ليوه يتحبونا نشيكا فتشتلين ليوه يتحبونا نيجي بيهولا نو راوي يتحبونا نيجي بيهولا ليوه بوكو نتلر تليكا فتشبشينا هبقي حسية بأبولا كريزي كولي أستابوكي أهاب هكاستي هبوكو معنوية هذا هذا سنجيب قوي بيهولي لبوكو كريزي تدسبس الحديث بقول عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أورد أبونا إن الله يحب العطاس بترهن الله سبوت الله تشينكي ويكره التثاؤب أما هكاستيك هكاستي هب الله سري خربه فإذا عطس أحدكم نجور تسويا وتشين خرمخل وحمد الله تعالى اس الله سيتسكي هبورا مخف أي الحمد لله اسكي هبورا مخف كان حقا على كل مسلم سمعه دوس الحمد لله أبن شين خراو جرا على مخف كنا ونيجي دورا على وصول من شي يستطبق بحق بقو أن يقول له دوسي دم لجواب سأبيزه يرحمك الله أبن أي سنة تبقو حق هني معنى سنة معنى لبقو وأما التثاؤب أما هكاستي أبوناني فإنما هو من الشيطان هبوغو الشيطان الدسا أي شيطان أثل بطل بعمال بوغو هكاستي الله سيتشينكي عدين سينجي شيطان أثل هكاستي بطل شي هكاستو وغزي فإذا تثاءب أحدكم نجور سيو هكاستو وغن مخف فليرده هب هكاستي نقخي شوي أبي كوخي أبي دوس ما استطاع جدي حلق ربعا فإن أحدكم إذا تثاءب حقا بمجرد سويا وهكأستو للنخل ضحك منه الشيطان واستتسن شيطان بكل بيت الله سنجي شيطان شكت الله بمجرد هبولا تشوي خير النخل عمالي سدوت سوق وحل خيار مخوش وزيدو خيار سنجي شيطان شبك له بمجرد كيف يشوله بمجرد جاء بس هذا تصلوه ويجي يلا تصلوه عبادة ليجعل رنبوه أبو رجوه إن شاء الله أبو سنجي دولارك على كلا جندير حتى أمه أبو خجين تبي خلوش هسي جاري زارو أبو مثل تو داغستان تو علم شو بتصلرو شيخ أنور أبو دوستا تحقيق الكلية وجو تو كان بيتصل جال سيريا على تحقيق على روج مخر منهاج أبو الدار على جندير تو هم أبو بني الحستان هكاسولا كلا راهو جدود صاحب حديث كي راهم دوستا بولي لك الله راهم ناخذ هذين قلبي شعبي دو وجيدو بريك هذا الشوال اللي وجهك اصلا تلوغلو عليلا سنجي تلوغلو وجه ناخذ جدود صاحب هذين قلبي دو هاجي شيء ابو شيء تمت له التسامن دو سنجي اصلا تلوغلو ناخذ دو شزاجي دو خابون كواتون كوتشون تون دو سنجي هذين هابون هذين هابول عبد الجين ساجي خطوط بعد خدوها
ما خاتم يكون كلام يا من الحديث بيقول هو أبو هريرة رضي الله عنه استسلم بيتسرق عن النبي صلى الله عليه وسلم أورق استسلم قال أورق أبونا إذا عطس أحدكم نجوم سويا وشنكر مخر فليقول الحمد لله يبجي أبي الحمد لله أبو وليقول له أخوه هسو واتسا سيستا أبي أو صاحبه يجي هسو هل مغز يقول صدقه هس أبي يرحمك الله الله تلوغي بروحك أبو هدين دعاء أبي جاني شنكر مخر شياس أبي زبق والحمد لله أسقوه جو دورا عرب شياس أبي زبق دوسي دان دي جواب أبو يرحمك الله يجي يرحمكم الله أبو فإذا قال له يرحمك الله أبو رميخة فليقول توچين كراوچياس أبي هسيدان دي يهديكم الله ويصلح بالكم أبو يهديكم الله الله نجي تريته يجي يهديك الله الله سنجي تريته ويصلح بالكم الله سنجو إشكي كليك ألدابا چيزا بي أبو سبب الحديث بقى عن أبي موسى رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رعنا ورقس أبوه إذا عطس أحدكم نجور سويو چنخر مخر فحمد الله هس الحمد لله كي أبو مخر فشميتوه نجور سهسي دان دي جواب هبون أبي يرحمك الله أبو فإن لم يحمد الله نجاه دو چنخروچيس الحمد لله أبي جوناني فلا تشميتوه دوسي دان دي جواب هبوغي يرحمك الله أبوغي نو مثل تسبب باقي خدا بيتسون بوك أنا دوستار هك على شوزا بديلا چين قرن مخال شيبا بيزتي دابو أبو هدين قد سوغي داب حديث على بوكو هم سبب اللي دابو خور خراب أورق أستاسكو كيغو چيو قانيلا سنجي كي يوغو چين قانيلا كي يوغو چين قرن مخال أورق أس سويا استابونيلا يرحمك الله أبو سوغي دست أبي چيلا سنجي دوب جندا أبي جو أورق أس يرحمك الله أبو جندا أبي چيس أبونيلا يا رسول الله دوچين قنا دوستا دوس أبونا يرحمك الله دوس الحمد لله أبونا مخت يرحمك الله دوچين قنا دي أبجون أورجس أبو عليه الصلاة والسلام دوچين قنا مخت دوس الحمد لله أبونا هل سيجي جنسا دوسي جواب جه أبونا يرحمك الله أبونا أمون چين قنا مخت دوس أبجو دوس أبجو مخت دودا أبو الله أبون مثلا أورجس دوستا مقابل الحديث بقول عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وقنا كان معنى طلاب بستيان تكرار هبون كانت معنى طلاب كيتو تاتسوغي هبون تانا بون معنى دوس بستيان خوزي عنده صدق دهين بتنكر قادم وقنا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وقنا إذا عطس تشين كن شينق وضع يده جنيرك وكيل طلاب وقنا تشين كل النخر أو يجي ثوبه على فيه يجي هدينجي هبون دوبل شلبوك أنا سبرتين شلبوك أنا قلبي وخفض هرتي حدوب شلبوك أنا أو غض يجي جاني دوبه شلبوك أنا بها صوته جندير بهرات جين كل مخل سنجي تصوروك ولا خدونيا وغوغلو بعدين أرجو حبولا جين كلام مخل سنجي أدا بس ده سانكولا هبين كريت يجي دوب هبين رتل بچي يجي بجار ربان دخول هرتي بخ چیزه شعب الحديث بيقول في الأخير سب عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبو لهوغو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أورجس أبونا إذا تثاءب أحدكم نجور سويا وهكسر النخل فليمسك بيده على فيه كير شوي أبي قلبي كير شي أبي قلبي سبب فإن الشيطان حق بالشيطان تو هكسر النخل يدخل جانبته لبقول قلبي أتبقى دوسكي أبو ربدوب قلبي فزي كيروس بتاوي جنة خد حدين هبولا جن سوجي خد مدخل نوجي شغل الجنة الحمد لله رب العالمين